القاضي. نعم. أنا عندما أتكلم ترى أنا أخوك بمعنى أخو العراق، أخو الأمة. عند الإعدام وقدرت أي عراقي، ما خاف من الإعدام ولا خاف من أما بالكون فتعرفوني. ما حد يشرح تاريخي من 59 إلى اليوم. فأنا أدري هنالك ضغط عليه. هل عندك؟ وأنا خدمتكم 30 سنة. نحن أمام قضية جنائية. طيب المجال لا تقاطع عن نفسي، أنا دافع عنكم. يسمح له يدخل فايلات، لكن صدام حسين يكتب الشيء اللي يريد يتذكره حتى يوصلوا للقضاء عليكم. سيادة القاضي يريدكم رماح وسيوف لوجه الأعداء، وأنا فيها هنا لا أدافع عن صدام حسين، أمارس المحاماة. أنا تعرفوني أحط نقاط على الحروف في السياسة وفي غير السياسة، ولذلك الصهيونية والأمريكان المسؤولين يكرهون صدام حسين، ويكذب البيت الأبيض مرة أخرى، وهو كذاب رقم 1 بالعالم، مكشوف، لأنه قال بالعراق كيمياوي وعلاقة مع الإرهاب، ثم صرح لاحقا أنه لم نعثر على شيء من هذا في العراق. فأريد أقول أيضا صرح قال أنه اللي قاله صدام حسين مو صحيح، لكن صدام حسين في الديمقراطية الأمريكية التي فضحت هنا في العراق العظيم يضحكون ويشتمون. على حال خليك البلدان خلى القرود يرحبون. الأسد ما يهمه إلا قرد فوق شجرة يتبسم عليه. أنا لا يهمني أن يأتي بيريز حيشاك أنت وحيش من هو يتناقض معه، أن يجلس هنا ويحاكمني. طز علي قلت المصريين وعلى كيان الهزيل، أو لو يجي بوش ويقعد هنا ويحاكمني ما يهمني، طز عليه وعلى كرسيه. هل أحد ابتداء من صدام حسين إلى كل الحضور لم يضرب وليس فيه علامات للضرب حتى يومنا هذا؟ هو سأل هل تعرضت إلى الضرب؟ أنت إذا عندك شيء من هذا القبيل اكتبها وقدمها للرئاسة. لا من فضلك، الوقت هذا من فضلك، أنا مو طالب مدرسة عندك، يعني لا تخليني أحكي بطريقة ما أريدها لي ولا لك ولا لأي واحد. قاطعني واستمر بالكلام ما سكته، لكن هو سأل سؤال جوابي نعم ضرب، وفي كل مكان من جسمي وآثارها موجودة حتى يومنا هذا إنه نعم ضربنا ومتبل الأمريكا وعذبنا. فخامس البنادق على رقبته إلى أبو نادية إلا طلعوا عظام رجليه. قانون هذا سنته أمريكا. يا العراق، يحيى العراق، يعيش البحر، يعيش الأمة العربية. افتحوا خليه يروحون.